Aujourd'hui, on va commencer le premier hygiène et sécurité de la filière mécanicien général polyvalent. Premier chapitre. Identification des risques d'accident en atelier. Ça veut dire quoi? Ça veut dire اشنو هما الحوايج اللي قدروا يديروا لي un accident في l'atelier. Je fais attention au risque d'entraînement. يعني خاصني نرد البال لهاد الحوايج. فولار يعني الزيف، لي شوفو الشعر، لي فيتمون الحوايج ديالي، لي شين دوكو يعني السلاسل اللي تندير في العنق ديالي اكسيتيرا. علاش هادو خصني نرد ليهم البال؟ خصني نرد ليهم البال لان لا ماشين اللي تنكون خدام مثلا فابريكاسيون ميكانيك تكون عندي واحد لا ماشين اللي تدور. دونك الا كان عندي ان فولار في العنق ديالي وانا هبطت باش نكونترولي لا بيس ديالي، يقدر هذاك لو فولار يدور في لا ماشين ويقدر يجرني. جو نو كومبر جامي، خاصنيش نزاحم. اشنو هما الاماكن اللي ما خاصنيش نزاحمهم؟ لي زالي دو سيركيلاسيون يعني البلايص اللي تيكون فيهم المرور. مثلا كاين شي بلايص في لي زونتربريز اللي تيكونوا خاصين بالنسبه هادوك لي زونجون دو مانيطونسيون، يعني هادوك الماكينات اللي تيكونوا خاصين بالحموله، يعني تيهزوا كراتان او تيحولوا هذيك لا ماتيير بروميير يعني الماده الاوليه. دونك ما خاصنيش نحط شي حاجه تماك. لي باساج يعني بلاصه اللي تيكونوا يدوزوا منها الناس، يعني الممر ديال الراجلين حتى هو ما خاصنيش نحط فيه سوا لا ماتيير بروميير سوا لي بيس سوا اي حاجه ما خاصنيش نحطها فيه. لي بورت كذلك، حتى الابواب ما خاصنيش نحط فيهم شي حاجه. علاش؟ لان هاد الابواب بروميير اولا شي صنادق وقع لي مثلا ان بروبليم ان انسوندي، يعني وقع لي واحد الحريق ونبغي نخرج ونلقى ان هذاك الباب مسدود بهذيك لا ماتيير، دونك هذا سي ان بروبليم. لي زيسكاليي يعني السلالم، يعني ما يمكنش نحط شي حاجه في السلوم اولا في الدروج لان يقدر نبرك على ديك الحاجه ونقدر نزالق. لي زيسي دو سوكور يعني نوافذ الاغاثه، ونوافذ الاغاثه سي انتردي انني نحط فيهم شي حاجه. علاش؟ لان هما تعتبروا المنفذ في حاله الا وقع ليا ان بروبليم. دوزيام شابيتر بون اي موفيز بوستور، يعني الحاجه اللي مزيانه واللي خايبه في لي بوستير يعني الوضعيات. دونك اول وضعيه اللي غادي نخدمو هو ترافايي اسي، يعني الا كان عندي الخدمه كثيره وانا جالس، يعني بارفوا يقدر يكون عندي ان بوست دو مونتاج، يعني غنمونطي شي بياسات اللي بساطين في الكترونيك سيترا. دونك توت لا جورني غادي نكون جالس. دونك اشنو هما الوضعيه الصحيه اللي خاصني ندير؟ ميم سون effort physique important, la colonne vertébrale peut souffrir d'une mauvaise posture. واخا يكون ما غاديش نبذل واحد المجهود عضلي كبير بزاف، هذاك العمود الفقري ديالي يقدر يسوفخير، يعني يقدر يعاني من هذيك الوضعيه الخاطئه ديالي. Garder le dos droit reste toujours la règle permettant d'éviter les douleurs. يعني نحافظ على ان هذاك اللوطو ديالي يعني الظهر ديالي المستقيم تتعتبر او تتكون ديما هي القاعده الاساسيه باش انني نيفيتي لا دولور، يعني نحذف هذوك الالم اللي يقدروا يجوني من بعد. De plus, la pratique la pratique de pause régulier permet à un opérateur de relâcher sa posture. يعني بلوس ان الظهر ديالي يكون ديما مستقيم، انني ندير واحد لابوز شوي، ندير واحد الاستراحه ريغوليس، يعني مره تتخلي هذاك لوبيراتور او هذاك السيد اللي خدام انه يترخى شويه من هذيك الوضعيه اللي كان فيها. دوزيام بوستور غادي نهضروا على سولفي اون شارج، يعني الا كنت غادي نهز واحد لا شارج اولا واحد الكونتيتي اولا واحد الشحنه. Dans une mauvaise posture, dos rond, charge éloignée du corps, la charge s'exerce sur le dernier disque intervertébral de 5 fois plus grand que dans une bonne posture. معناها إلا كانت عندي الوضعية خاطئة، شنو هي؟ معنى أن عندي لو دو
rond يعني عندي الظهر مقوس. لا شارج éloignée دو كور ça veut dire هذيك الشحنه اللي غادي نهز او هذيك الماده اللي غادي نهز بعيده على الجسم ديالي. دونك لا شارج سيكزيرس تتفورسي على العمود الفقري 5 المرات الا كنت غادي نهزها في واحد الوضعيه سليمه. باغ اكزومبل الا كان عندي الثقل ديال هذيك لا شارج 25 كيلوغرام، يعني الا كنت غنهزها في الوضعيه اللي خاطئه شحال تتولي 375 كيلوغرام. باغ كونطخ الا هزيتها بالوضعيه الصحيه لو دو عندي دغوات ولا شارج قريبه لو كور ديالي تتولي تو سامبلومون كانني هاز 65. une bonne position recul de fixer la colonne vertébrale, garder le dos droit et de rapprocher le plus possible le centre de gravité du corps de celui de la charge à soulever. الوضعيه اللي مزيانه هي انني نفيكسي، يعني نثبت هذاك العمود الفقري، معنى ان الظهر ديالي خصو يبقى مستقيم، وانني نغابروشي يعني نقرب اكبر قدر ممكن هذاك لو سونتر، يعني مركز الثقاله لا شارج المركز الثقاله ديال الجسم ديالي. صافي دير ان الكتله نحاول نهزها قريبه للصدر ديالي. جو بلي لي جون بور سيزير لا شارج، يعني ملي نبغي نهز واحد لا شارج خاصني نتني الركبه ديالي. جو غارد لو دو بيان دروات، يعني الظهر ديالي خاصو يبقى عمودي. جو ترونسبورت لا شارج بري دو كور، يعني معناها انني تنقرب هذيك لا شارج الجسم ديالي. لو بروي هي الضوضاء. مين فيبل لو بروي peut provoquer l'inconfort, elle entrave la communication, gère l'exécution des tâches délicates, plus aller jusqu'à provoquer la surdité irréversible. يعني واخا يكون عندي هذيك الكميه ديال الضوضاء قليله تتعتبر غير مريحه بالنسبه للانسان. لو décibel est l'unité qui permet de mesurer physiquement les نيفو سونار. لو ديسيبل هي واحد الوحده اللي تتخليني اننا نقيس العبار ديال المستوى ديال الصوت. مي notre oreille a une façon toute particulière de percevoir les sons suivant leur fréquence، يعني الاذن ديالنا تتخلينا اننا نميزوا هذاك المستوى ديال الصوت. دونك ولكن بصراحه عباره ما تعطينيش لا فالور اكزاكتومون شحال النسبه ديال الصوت. لو ديسيبل parfois appelé décibel physiologique est adapté pour évaluer les niveaux sonores perçus et prévoir les effets du bruit. On le note D. La mesure se fait à l'aide d'un sonomètre. هذيك الوحده اللي تنقيسوا بها لي ديسيبل اوكي بارفوا، يعني بعض المرات تنسميوها لو ديسيبل فيزيولوجيك اوكي، وتتعطيني النسبه او لا القيمه ديال هذاك الصوت وترمزوا لها بالدي بي. هذاك العبار ديال الصوت تدار بواحد لاباغي اللي تنسميوها سونومتر، والاسم ديالها جاي من سونو يعني الصوت، اومتر معناها انني عندي واحد لاباغي. لي بروي نو ساديسيون با، معناها ان الضوضاء ما يمكنش نجمعوها. اكزومبل الا كان عندي مثلا جوج ديال لي ماشين لي دو تيديروا ليا 80 ديسيبل اوكي، معنى ان هذاك الصوت اللي غادي يكون في لاتولي ما غاديش يكون 160 تو سامبلومون. الا خديت لاباغي عبرتها غادي تعطيني 83 ديسيبل، معنى ان الا كانوا عندي جوج ديال الاصوات بحال راه ما تنجمعهمش بالنسبه للضوضاء اللي تتكون عندي في لاتولي. دونك مثلا الا كانت عندي ماكينه وحده تدير ليا 80 ديسيبل، عندي جوج الماكينات راه لا فالور ديال هذيك الضوضاء في لاتولي 83. الا كان عندي ثلاثه لي ماشين
الا كان عندي ثلاثه لي ماشين تو سامبلومون هذاك الا كانت عندي ثلاثه لي ماشين لا فالور ديال الضوضاء او لا فالور ديال لو بروي دون ان اتولي تتكون 85 10. دوزيام شوز هو الا كان عندي دو ماشين عندهم لا فريكونس ديال لو بروي ديفيرون. باغ اكزومبل لا ماشين 1 عندها 70 ديسيبل ولا ماشين 2 عندها 82 ديسيبل. لا فالور ديال لو بروي دون ان اتولي تتكون لو بلو فور. بحال عندي جوج دراري تيهضروا، بحال عندي جوج اصوات، عندي واحد تيهضر بسيط وواحد تيهضر ايفور. دونك تو سامبلومون هو ان الصوت اللي تيكون ايفور تيسيطر على هذاك الصوت اللي قليل، و تنسمع تو سامبلومون الصوت اللي كان كالك ريغل ديزولمون، يعني قواعد ديال العزل. دونك اكسيون سور ماشين réduction de bruit de la sonore. Ça veut dire إلا كنت غادي نخدم فوق الماكينة خصني نقص من بلاصة اللي تيكون فيها الضوضاء عندي. en conformant de la machine معناها انني نغلف هذيك لا ماشين نديرها في واحد لا شومبر اللي ما تتخرج تريتمون اكوستيك دي باروا اي دو بلافون، يعني ندير واحد الجدار واحد السقف اللي ما تيخرج صداع. réduction de la durée d'exposition de bruit. ça veut dire نقص من الجهاز اللي تيدير ليا الضوضاء نقدر نبدلو بواحد اخر. protection individuelle يعني الحمايه الشخصيه كاين فيها لو كاسك اي لو بوشون دوغي. كابيني انسونوريزي بور لي بيرسون، يعني ندير هذاك الانسان اللي خدام فوق لا ماشين واحد لا شومبر ايزولي. éloignement des personnes du ressource de bruit، يعني نحاول نعزل الناس اللي ما خدامينش في لي ماشين اللي فيهم البروي في بلاصه بعيده على البلاصه اللي فيها البروي. اكران اكوستيك يعني واحد الشاشه اللي تكون عازله للصوت.